السلام عليكم. قصيدة بعنوان منارة الجزائر بقلم أبو عمر محمد علي كنيوه السوفي. يا رب باسمك أستعين فأبدأ لأقول شعرا في العلوم وأنشد. علم الكتاب وعلم سنة أحمد بهما الحياة لكل قلب يرشد. إن الحياة بدون علم فاضل عيش ذميم صفوه متنكد. العلم قال الله قال نبيه فهم الصحابة للنصوص مقيد. العلم نور في القلوب ضياؤه كضياء بدر لامع يتوقد. والجهل داء في القلوب ظلامه كظلام ليل في الحوالك أسود. بالعلم يرفع ربنا أصحابه فوق العلا درجاتهم تتعدد. طلبوا العلوم بحرصهم وجهادهم بذلوا النفيس بكل جهد يجهد. يا طالبا علم النبي محمد وأردت من تلك العلوم تزودي. إلزم كبار العلم وانهل منهم علما صحيحا بالأدلة يعضد. واخلص لربك في التعلم قاصدا وجه الكريم لكي تفوز وتسعد. إن العلوم قليلها وكثيرها إن لم تكن لله شيء ينفذ. واعمل بعلمك للعليم تقربا إن الجوارح عنك يوما تشهد. واصبر على تعب الحياة وكدها إن المعيشة في الحياة تكبد. وابدأ صغار العلم قبل كباره إن الحكيم لبالتدرج يصعد. إن العلوم تسلق في سلم إن جئت تقفز قد تخر فتبعد. بلد الجزائر إن فيك منارة يأتي إليها الوافدون فتقصد. أعني منارة شيخنا وفقيهنا في القبة الغراء قربها مسجد. مركوس يجلس في المنارة مفتيا يفتي بعلم والخلائق تشهد. كم حاول الأوباش من إسقاطه إن الجبال إذا علت لا تصعد. قالوا بأنه ظالم وجويهل إن اللئيم على المكارم يحسد. وتطاولت أقوالهم في شيخنا طعنا وتقبيحا فبيس المقصد. بالأمس كان معظما ومبجلا واليوم عندهم حقير يطرد. بالأمس كان لديهم ريحانة واليوم حنظلة تعاف وتزهد. كلا وربي إنها لخيانة وإساءة وبذاءة وتشدد. فركوس شيخنا في الجزائر شأنه شيخ جليل في النفوس ممجد. ريحانة في أرضنا وبلادنا في كل يوم عطرها يتجدد. رغمت أنوف المبغضين لشيخنا إن العداوة من ظلوم يحقد. هاتوا الأدلة في إصابة قولكم إن الكلام بلا دليل يردد. يا شيخنا أنت الذي أفتيتنا تهميش من للخائنين يؤيد. ورددت أقوال البغاة بحجة وصفعت كل مخالف يتهدد. لله درك من حكيم عالم قد كمم الأفواه لا يتردد. فالحق يعلو لا يشق غباره وهوى النفوس إلى الحضيض يهود. والشيخ نزهر من شيوخ بلادنا في كل حين للمجالس يعقد. للعلم ينشر للحقائق يظهر بالصدق ينطق بالدليل يؤكد. ومجيد جمعة من مشايخ عصرنا بالحق يسبع بالمواعظ يرشد. يبدي عوار الزائغين ويكشف شبه الملبس بالنصوص يفند. ونجيب شيخنا ثابت ومثابر ذو سنة فموفق ومسدد. وكذاب سنة شيخنا ذو منهج وعقيدة للصالحين يؤيد. يا رب بارك في المشايخ كلهم واحفظ حماهم من عدو يرصد. وارفع مكانتهم وعلي شأنهم واجعلهم كالبدر نوره سرمد.